مساء النور، مساء السعادة. حبيت نبدا العام معكم بوقالة الجزائرية اللي تزين القعدة مع الأحباب والأصدقاء. حبيت نقول لك كل عام وانت بخير بهذه الطريقة، إن شاء الله تفرحك البوقالة وتسعد قلبك. اللي ما يعرفش البوقالة، نقول البوقالة هي إرث شعبي عريق من التراث الجزائري اللي زين القعدة مع الأحباب والأصدقاء. البوقالة هي كلام في العشق، الغرام والغزل، مدح النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. قبل ما نبدا نقول لك عقدي ونوي، ومع الأفراح تشوفي الفل. نقول بسم الله بديت، وعن نبي صليت، وعلى الصحابة رضيت، وهاد البوقالة ليك نويت. جاني في المنام 3 طيور، واحد أحمر وتاني صفر والتالت خضر كي حشيش الجنة. واحد عطاني وردة والآخر عطاني خاتم، والتالت قال لي راني تحت رجليك خادم. الله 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 الله. نقول بسم الله بديت، وعن النبي صليت، وعلى الصحابة رضيت، وهاد البوقالة ليك نويت. يا ملكتني بزينك يا زايدة في عذابي، في الليل نومك وفي النهار نترجاك، اعطيني كلمة يرحم اللي رباك. ان شاء الله يكونوا عجبوكم البوقالات. نقول لكم هذا هو فالكم، مع السلامة.